والله تعالى أشد إذنا للقارئ الحسن الصوت بالقرآن من صاحب القينة إلى قينته. نعم، ما أذن الله في الحديث، ما استمع الله مثل ما يستمع للقارئ حسن الصوت. نعم. والشيطان إنما قراءته الشعر والغناء فأمر. نعم، الشيطان وجنود الشيطان إنما قرآنهم الغنى، قرآنهم الغنى والطرب. هذا قرآن شياطين الإنس والجن. نعم. والشيطان إنما قراءته الشعر والغناء فأمر القارئ أن يطرده بالاستعاذة عند مناجاته لله واستماع الرب قراءته. نعم. ومنها أن الله سبحانه اجلب عليهم بخيلك ورجلك، يعني في كل مجهودك من الخيالة، الشياطين الخيالة والشياطين المشاة. نعم. استفزز من استطعت منهم بصوتك، استفزز من استطعت منهم بصوتك. الصوت هو الغناء، هذا صوت الشيطان. نعم. وأما القرآن فهو صوت الرحمن، ولهذا يقول ابن القيم: حب القرآن وحب ألحان الغنى في قلب عبد ليس يجتمعان. نعم. ومنها أن الله سبحانه أخبر أنه ما أرسل من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. نعم. الله جل وعلا أخبر أنه ما أرسل من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى، يعني قرأ. المراد بتمنى يعني قرأ، فإن الشيطان يوسوس له عند القراءة ليشغله عنها. نعم. والسلف ما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى، يعني تلا الوحي المنزل، فإن الشيطان يشغله عن ذلك، عن تلاوته. نعم. أن الله سبحانه أخبر أنه ما أرسل من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته، يعني في تلاوته. نعم. والسلف كلهم على أن المعنى إذا تلا ألقى الشيطان في تلاوته. إذا تلا، أن معنى تمنى يعني تمنى كتاب الله أول ليله. نعم، يعني تلاه. نعم. كما قال الشاعر في عثمان رضي الله عنه: تمنى كتاب الله أول ليله وآخره لاقى حمام المقادر. نعم. فعثمان رضي الله عنه يقوم الليل ويقرأ القرآن، آخر ليلة من حياته قام أول الليل يقرأ القرآن ويتلوه ويصلي، وآخر الليل هجموا عليه الخوارج وقتلوه رضي الله عنه، وآخره لاقى حمام المقادر. نعم.